Salut les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هاد لا فيديو غادي نبداو الشرح ديال في دو مارشي. مي في هاد ليكسبليكاسيون ديال في دو مارشي ما غاديش ندير ما غاديش زعما ندير دي زيكسبليكاسيون على شنو هي في دو مارشي اولا لي غولاسيون اللي غادي نحتاجو، نيشان غادي نبدا ليتود دو كا ونيشان غادي نبدا نخدمها ديريكتومون ومن خلال هاد ليتود دو كا اللي قدامكم اللي هو هذا سي ان اكزامان ديال يمكن ديال ديسمبر 2017. هذه هي الكماله ديالو. كيسيون 5 فيه كانت على الفي دو مارشي. ما عنديش كيفاش ندير نعطيكم لي غولاسيون هما الاولين عاد نخدمو. خاصني نوريكم ديريكتومون في ليتود دو كا كيفاش تحسبوا الكور دوفرتور وهذا الشيء من خلال اكزامبل حي كما كنقول. هنايا عطاونا في les informations lors de l'ouverture de la séance boursière اللي كانت le 25 août 2017. Les ordres saisis sur le feuille de marché pour l'accent les sur cristal se présentent comme suit. On a des achats, on a des ventes, وهادو هما les quantités ou le cours, travail à faire avec justification de calcul. Bien sûr, on question l'oula, calculer le cours d'ouverture de la séance du fixing ou quels sont les ordres exécutés, quels sont les ordres qui resteront sur la feuille de marché. Présentez votre réponse sous forme de tableau. هنا انا باش نخدم هاد لا كيسيون اول حاجه خاصني نديرها هي هاد الطابلو هذا اللي نوريكم دابا. هو هاد الطابلو هذا، هادي اول حاجه اللي خاصني ندير انني ندير هاد نصايب هاد الطابلو هذا كامل بلي زاشا بلي فونت ونحط هاد لي كازي هاد. انا دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نصايبو هاد الطابلو وكيفاش غادي نحسبوا هاد لي كومول ونحطوا كل حاجه باش هو من خلاله الا كان صحيح غادي يكون عندي لي كيسيون كاملين صح، ولا كان غلط غيكون بيان سور لي كيسيون كاملين غالطين. نبداو كنحطو هنايا فهاد الجهه هادي الفونت وهنايا لاشا كنحطو هنا كومول كانتيتي اوبيراسيون هنا الكور اوبيراسيون كانتيتي كومول. هاد لوبيراسيون كانتيتي كومول تعلقها بالفونت وهنا كانتيتي ديشانج. اول حاجه كنمشيو نعمرو في هاد لو طابلو هذا هو هاد الكازي هادي ديال لو كور. شنو غنحط فين نلقى تقولي فين نلقى هاد الكور هذا؟ ها هما في لي زانفورماسيون غير كتعاودوهم كتعاودو ديروا ليهم كوبي كول. ها هو الكور عندي، غير هو لانفورماسيون اللي خاصكم تعرفوا شنو هي. كيفاش غادي نحط هاد لي كور؟ ماشي غادي نحطهم بطريقه عشوائيه، غادي نحطهم من الكبير للصغير، يعني من المونطون ديال لو كور لو بلو زيلفي حتى الاصغر مونطون. هنايا غادي نمشي اول حاجه هاد الورقه اللي كتكون عندي ديال ليكزام، غنشد الستيلو وغادي نبدا ندير 1 2 3 نبدا نحط من الكبير حتى الصغير. غنمشي نقلب على شكون اكبر مونطون. هنايا لقى هو 430 دونك ندير فيه هنايا بقلم الرصاص ندير واحد. نمشي عاوتاني نشوف شكون هو اللي شكون اللي صغر من دابا. هذا هو اكبر عدد هو 430 ما بين هاد لي كور هادو. دونك اللي هو اللي كبير غادي نجي غادي نحطو هنايا في الكور. ها هي 430 كور 430. من بعدها نبقى غادا وكنقلب على شكون اللي صغر منه، غادي من الكبير حتى الصغير كما قلت لكم. غادي نرجع لهنايا كما قلت لكم بقلم الرصاص. اول حاجه كنرقم هادو من الكبير للصغير. ها هو اللي كبير ندير ليه واحد ونمشي نقلب على شكون اللي صغر منه 429 عاوتاني 428 اكسيتيرا حتى تلقى حتى تنسالي كاع هاد لي كور بعدا اللي عندي. سي بون هادشي اللي مشيت درت، يعني كما قلت لكم من الكبير حتى الصغير حطيت من 430 حتى من 430 اللي هي لو مونطون الكبير حتى ل 423 اللي عندي هي المونطون الصغير في هذوك لي كور اللي معطيني في ليكزارسيس. نعاود لكم اول حاجه باش ديروها انكم بروميير ايطاب تراسيو هاد الطابلو هذا ديروا فيه هاد
لي كازي كومول كونتيتي اكسيتيرا سميات تسميو الطابلو. ثاني ايطاب اللي ديرو هي تعمروا هاد الكور. اول حاجه كتعرفوا راسكم تبداو بهاد لو كازي اللي تعمروا فيه لو كور. يعني ثالث ايطاب غادي نمشي ندير هي انني نشد القلم الرصاص ونرقم هادو من اكبر كور حتى الاصغر كور. اون فوا غادي نرقمهم ديك الساعه غيسهل عليا غادي نبدا نجي نعمرهم ندير لهم كوبي كولي هنا صافي حطيتهم ساليت. ثاني حاجه غادي نمشي نبدا بالفونت. الفونت نمشي نعمر لها لوبيراسيون وكونتيتي، وحتى بالنسبه للاشا نعمر لها لوبيراسيون وكونتيتي. تقول لي شنو ندير في لوبيراسيون شنو ندير في الكونتيتي، انا نجاوبك. مثلا 400 كنبداو من اول حاجه وحنا غاديين كنمشيو من اول كور ثاني كور وحنا كنديروا ليه نفس العمليه. عندي 430 هي الكور. غادي نرجع الفاي دو مارشي اللي عندي معطيه لي هنا ونقلب على 430 فين هي 430. شنو كتبين لي هنايا فونت ديال 55 تيتر بشحال ب 430. دونك شنو هي الكونتيتي هي 55. هذه هي الكونتيتي اللي غادي ندير بشحال ب 430 اللي هذا هو الكور ديالها. يعني انا عندي دابا الكونتيتي هي 55 ولوبيراسيون شنو هي عندي فونت. هاد 55 وفونت راه ما جبتهمش من عندي، غير درت مشيت حطيتهم هنايا من في دو مارشي. خديت شحال عندي في هاد لو كور ديال 430 شحال هي الكونتيتي اللي باغي انايا نبيع هي 55. مشيت عاوتاني حطيتها في الطابلو ديالي. متفقين معايا؟ هاد الكومول هذا اخر حاجه اخر ايطاب كنحسبو. انا كما قلت لكم يلا من مورا ما تنحطوا الكور كنحطوا هاد الكونتيتي اوبيراسيون سوا ديال الفون سوا ديال لاشا. دابا حطيت ديال 430 مشيت ديال 429 نفس الشيء. غادي نرجع للفاي دو مارشي نقلب فين عندي 429. ها هي عندي 429 هنا. عندي فونت ديال 50 تيتر حتى هي اوبيراسيون دو فونت. يعني غناخذ هاد لي كازي اللي فيه فونت هذا غادي نمشي لوبيراسيون اللي قدام ديك 429 نحط اوبيراسيون فونت كونتيتي بشحال بعد 50. هاد 50 هاي ميتا هاي 50 تيتر. نمشي عاوتاني ناخذو مثلا هاد لوبيراسيون هاد الكور هذا ديال 427 غادي نرجع للفاي دو مارشي. هاي 427 ديالي. عندي اوبيراسيون ديال قدامها اشا وكونتيتي 20. نمشي للطابلو نحط لي زانفورماسيون ديالي. ها اوبيراسيون ديال لاشا كنكتب هنا وهنا كنحط الكونتيتي بشحال شريت بشحال غادي نشري بهذا الكور هذا اللي هي 20. نمشي مثلا ناخذ هذا المثال ديال هذا لو كور هذا اللي فيه اوبيراسيون دو فونت و اوبيراسيون ديال لاشا 425. نمشي للفاي دو مارشي نقلب على شكون اللي عندي فيهم هنايا 425. اول 425 تبان ليا هنايا عندي فيها اوبيراسيون داشا 50 تيتر. نجي هنايا نحط اوبيراسيون داشا وكونتيتي 50 وراه باقي ما ساليتش. نمشي نتاكد واش كاينه شي 425 وحده اخرى. غادي نشوف فين كاينه 425. هاي عندي واحد 425 وحده اخرى. عندي شنو اوبيراسيون هنايا هاد المره فونت 55 تيتر. غادي نحط اوبيراسيون نمشي للجهه ديال الفونت طابلو الفونت نحط فونت والكونتيتي نحطها 55 ونكمل حتى لاخر كور بنفس الطريقه اللي كنقول لكم دابا. انني كنرجع للفاي دو مارشي نشوف هذاك الكور اللي عندي هنايا في هذا الفاي دو مارشي ونشوف شنو كيقابلو واش اوبيراسيون دو فونت ولا اشا. نمشي نحطها في الطابلو ونشوف الكونتيتي اللي كتقابل هذيك الكور وحتى هي نحطها. حتى هنا ما كاينش شي حاجه من راسي غير كنحط بس. الحاجه اللي خاصكم تعرفوا كما قلت لكم وكنعاود نقولها لكم هاد لو كور كتحطوه من مونطون اللي عندكم اكبر مونطون حتى الاصغر مونطون في هذوك لو كور. مزيان. دابا نمشيو للكومول اللي قلت لكم اخر زعما هي كديروها حتى تكونوا عمرتوا هاد لي كونتيتي وهاد لوبيراسيون والكور. نمشيو دابا للكومول ديال الفونت ونشوفوا الكومول ديال لاشا كيفاش نحسبوه. كاينه فيه واحد الطريقه ماشي كنجيو وكنحسبوا الكومول ديال لاشا والكومول ديال الفونت بحال عادي. لا بالنسبه
نبداو بالنسبه للكومول داشا. كيفاش كنحسبوه؟ كومول داشا كنبداوه من الفوق لتحت، يعني تنبدا نحسب الكومول من الكور الاولاني حتى لتحت. يعني هنايا كندير الكومول ديال لي كونتيتي. متفقين؟ كومول ديال لي كونتيتي، يعني هنا عندي انايا زيرو، ها هي زيرو نحط زيرو هنايا، ها زيرو ها زيرو. هنا عندي كونتيتي 20، دونك الكومول يكون عندي هو 20. كي كندير الجمع هنا عندي 65، دونك الكومول هو 20 نزيد عليها 65 تعطيني هي 85. 85 نزيد عليها زيرو اللي عندي هنايا هي 85. 85 زائد زيرو هي 85. ابخي نمشي نكمل 85 نزيد عليها الكونتيتي اللي مورا هذا 25 تعطيني 110. 110 زائد 50 هي 160. 160 زائد 45 205. 205 زائد 0 205. 205 زائد 45 هي 250. و 250 زائد 50 هي 300. هكا كنحسبوا الكومول ديال كونتيتي داشا من الفوق حتى لتحت. هادي عقلوا علاش كنقول لكم. هنا بالنسبه للكومول ديال الفونت كيفاش كنحسبوه؟ هنا كاين واحد الاختلاف. بالنسبه للكومول ديال الفونت ما كنبداوش من الفوق لتحت، كنبداو من التحت للفوق. يعني كنحسب الكومول ديالي من اخر كور عندي، من اخر كونتيتي عندي حتى اول كونتيتي عندي. يعني هنايا عندي زيرو، هذه اخر كونتيتي في الفونت نحط هنا زيرو. هنا عندي زيرو غادي نحط عاوتاني هنا زيرو. زيرو زائد 70 هي 70. 70 زائد 20 هي 90. وانا طالعه الفوق، يعني 90 زائد 55 هي 145. غادي كنجمع لي كونتيتي. 145 زائد زيرو هي 145. 145 زائد 40 185. 185 زائد زيرو 185. عاوتاني 185 زائد زيرو هي 185. تبعوا معايا فين كنحرك لاصوغ. 185 زائد 15 هي 200. 200 زائد 50 هي 250. 250 زائد 250 زائد 55 هي 305. مزيان. دابا انا بحال هكا لقيت الكومول داشا، لقيت الكومول دو فونت. نعاود ليكم شنو اللي خاصكم تعرفوا بالنسبه لهاد الطابلو. غيبان لكم راه ساهل، غير تنجيو كنحط لي زانفورماسيون اللي انا ديجا اصلا عندي في التمرين. ولكن الا ما كنتش عارفه هاد ثلاثه ديال لي زانفورماسيون نقدر ندور شكون هما هاد ثلاثه ديال لي زانفورماسيون. الكور قلت لكم تنحطوه من لو بلوز الوي حتى اصغر كور. ثاني انفورماسيون باش نحسب الكومول ديال لاشا وعيد ديال لاشا كنحسب من الفوق حتى لتحت، يعني من اول كونتيتي ديالي لاشا كنبقى غادا كنكومولها على الاخرين حتى لاخر كور. مي بالنسبه للكومول ديال الفونت راه ان كونطرير، كنبدا من التحت للفوق. يعني كنبدا باخر كونتيتي عندي في هاد لوبيراسيون ديالي حتى الاول كونتيتي، يعني كنبدا من التحت وانا كنحسب في الكومول. نمشيو دابا الرابع انفورماسيون اللي بغيت نعطيكم اللي هي كونسيرنون الكونتيتي ديشانج، واللي هي اخر حاجه كنلقاوها حيت متعلقه هي اصلا بالكومول. كنلقاوها متعلقه مع هاد الكومول. كيفاش غادي نديرو نحسبوها؟ باش نلقى الكونتيتي ديشانج ما ندير حتى شي حاجه من عندي، زعما خاصني نعرف هاد الانفورماسيون اللي هي كتقول انني كناخذ اصغر كومول هو اللي تيكون عندي كونتيتي ديشانج. يعني اصغر كومول كنقول ما بين كومول داش دو فونت باردون اللي هو 305 وما بين كومول ديال كونتيتي داشا اللي هو زيرو. كناخذ اصغر كومول تنحطو في هاد لي كازي ديال كونتيتي ديشانج. بالنسبه لاول حاجه عندي هنايا 305 كما كتشوفوا، وهنا عندي زيرو. شكون اللي صغير؟ بيان سور كو زيرو. غادي نحط هنا زيرو. نمشي لهاد لوبيراسيون هادي عندي 185 وهنا عندي 20. شكون اللي صغر؟ 20. دونك غادي نحط هنا 20. نمشي لهنا عندي 145 وهنا عندي 110. نحط 110. هنايا عندي 90 وهنا عندي 205. شكون هو الكومول اللي صغر؟ هو 90. ونحط هنا 90. وبحال هكا غادي نكمل على هاد الشيء كامل
اللي عندي بنفس الطريقه كناخذ الكومول اللي صغير. وبحال هكا غادي نكون درت هاد الطابلو هذا اللي هو يمكنني من انني نجاوب على باقي ديال الاسئله. وهاد الطابلو هذا هو اصلا اللي يخليني نجاوب على شنو هو لو كور دوفيرتور وشنو هما لي زادر. يعني الا ما درتش هاد الطابلو هذا ما كيمكنليش انني نجاوب على هاد الاسئله اللي معطيين لي هنايا. هاد لي دو كيسيون اللي يمكنش نجاوب عليهم. هو اصلا راه قال لك هنايا بريزونتي فوتر ريبونس سو فورم دو طابلو. يعني خاصك طابلو باش دير هذوك هذا تيهضر على بالنسبه للكيسيون بي اللي غنشوفوها نديروها في الطابلو. مي واخا هنايا ما قالش لينا كاع نديروه في الطابلو باش نلقاو لو كور دوفيرتور خاصنا نديرو هاد الطابلو هذا. حيت كاين اللي كيقول لي وانا بان لي راه غير كتعاوديني كديري كوبي كولي الكور كديري كوبي كولي الكونتيتي ولوبيراسيون. هادشي راه هو اصلا عاطيه لينا ولكن اللي ما عطيش لينا هو هاد الكومول. هو ما عطيناش هاد الكونتيتي ديشانج. هاد الكونتيتي ديشانج هي اللي اصلا تخلينا نعرفوا لو كور دوفيرتور. كيفاش غادي نعرفوها؟ كنمشيو نشوفو بدا نقراو لا كيسيون. قال لك كاين لي كور دوفيرتور د لا سيونس دو فيكسي. هو بغا منك لو كور دوفيرتور. باش نعرف لو كور دوفيرتور كما قلت لكم اي حاجه كنجبدها من هاد الطاولة. كنمشيو اصغر كونتيتي ديشانج بلوتو اكبر كونتيتي ديشانج. شكون عندي شنو هي اكبر كونتيتي ديشانج عندي هنايا؟ والزيرو هي اكبر كونتيتي ديشانج؟ لا. 20 هي اكبر كونتيتي ديشانج. كاين كبر منها كاين 85 كاين 110. شكون كبر من 110؟ 145. واش كاين شي عدد كبر من 150 145 هنايا في هذا الطابلو هذا؟ واش كاين شي كونتيتي ديشانج كبر من 145؟ لا ما كايناش. اكبر كونتيتي ديشانج عندي هي 145. دونك هذا تيعني ان لو كور اللي ديالي هذا اللي تيقابل هاد 145 هذه كونتيتي ديشانج كناخذوا لو كور ديالها هو اللي تيكون لو كور دوفيرتور. تنجيو هنا تنكتبوا ليه 425. دونك سي لو كور دوفيرتور كي ايكيليبر لا كونتيتي ديشانج اللي هي 145 اللي هي هذه لا كونتيتي ديشانج. كتجي كتقول له ملي لقيتي انت شنو هو هذاك العدد اللي شنو هي لا كونتيتي اللي كبيره في هذا الكازي هذه اللي هي 145 داك لو كور اللي تيقابل ليه راه هو لو كور دوفيرتور اللي كي ايكيليبري ليا هاد الكونتيتي ديشانج هذه. متفقين معايا؟ دونك هنايا حنايا جاوبنا على لا كيسيون الاولى. وهذا الشيء راه يبين لكم هضرت اللي كنت كنقول لكم قبل انه ما يمكنش نجاوب على حتى شي كيسيون من هاد لي كيسيون على في دو مارشي بلا ما ندير هاد الطابلو هذا. حيت كون ما درتش هاد الطابلو هذا ما نعرفش كونتيتي ديشانج، ما نعرفش شنو هو لي كونتيتي، شنو هي الكونتيتي اللي كبيره في هاد لي كور باش نعرف اين كور دوفيرتور اللي مناسب ليا اللي كي ايكيليبر لا كونتيتي ديشانج. سي بون. يعني باش نعرف دابا لو كور دوفيرتور كيخصني 4 ديال لي زانفورماسيون نعرفهم. كيفاش نلقى الكومول داشا، كيفاش نلقى الكومول فونت، كيفاش نحسب الكونتيتي ديشانج اللي من خلالها نلقى لو كور دوفيرتور. دابا نمشيو نشوفو دوزيام كيسيون اللي هي quels sont les ordres exécutés ou quels sont les ordres qui resteront sur la feuille de marché. Présentez votre réponse sous forme de tableau. نبداو quels sont les ordres exécutés. باش نلقى لي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون هذا شنو كيعني ليا؟ حيت كاين لي توتالمون كاين بارسيالمون. لي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون يعني هاد لي كونتيتي داشا اللي عندي هنايا شكون هما اللي مسموح ليا بهم انني نشريهم يكونوا دي كونتيتي داشا. هذه هي لي زوردر داشا اكزيكوتي. هو راه ما قالش لينا ما بينش لينا واش نعطيو توتالمون اولا بارسيالمون، مي حنا اوني اوبليجي اننا نعرفوا شكون هما لي زوردر اكزيكوتي توتالمون، شكون هما لي زوردر اكزيكوتي بارسيالمون. بحال انا حتى هكا ونديرو كونسيرنون لاشا كونسيرنون
l'achat concernant حتى الvente نشوفوا واش كاينين فيها دي زوردر اكزيكوتي توتالمون اولا بارسيالمون اولا شنو كاين فيهم. نبداو اسيدي دابا بلاشا ونعرفوا شنو هما لي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون، يعني شنو هما لي زوردر داشا، شنو هما لي كانتيتي داشا اللي انا صافي عندي الحق انني مسموح لي بهم نشريهم. باش نعرف واش مسموح لي بهم نشريهم ولا لا، اول حاجه كنمشي ندير واحد الغومارك اللي هي كنشوف هاد لو كور ديالي اللي هو كما قلت لكم هو لو كور دوفيرتور كي ايكيليبر هاد لا كانتيتي ديشانج ديال 145. يعني انايا عندي هاد لو كور ديال 425 وهذه هي لا كانتيتي ديشانج 145، وعرفت بلي ان هذا هو لو كور ديالي. شنو باش نعرف انا دابا لوردر داشا اكزيكوتي توتالمون. الا كان عندي هاد لو كور اللي هو 425 هو لو كور ديكيليبر، يعني هادو اللي فوق منه بالنسبه دابا تنهضر على لاشا ماشي الفونط، حيت الفونط كيختلف على لاشا في الخدمه ديالو. اللي تنكون كنهضر على دابا هذا هو لو كور ديكيليبر وبغيت نعرف لي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون، راه كنفهم اوتوماتيكمون هادو اللي من قبل من هاد لو كور ديكيليبر هادو كاملين راه يسون اكزيكوتي دون مانيير توتالمون. هادو هما لي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون اللي هما 20 65 و 0 25. هادو دي زوردر داشا اكزيكوتي توتالمون. علاش هادو هما اللي اكزيكوتي توتالمون؟ حيتاش هنا اللي لاحظتوا معايا شنو هي لا كانتيتي اللي لا كانتيتي ديشانج اللي مسموحه ليا بها هي 145. بحال اللي بغيتو تقولوا هاد لا كانتيتي ديشانج كيعنيو بلي هي لو ماكس ديالي في ليشانج ديالي، سوا من ناحيه ديال لاشا سوا من ناحيه ديال الفونط. يعني انا باش نجي هنايا الكومول كما قلت لكم كنحسبو من الفوق للتحت ديال لاشا، دونك غادي نبدا زيرو. واش انا ديباسيت 145؟ لا، يعني عندي الحق انني نشري زيرو كونتيتي. ماشي دابا ل20 عندي هنايا الكونتيتي الكومول ديالي هو 20. واش انا ديباسيت 145 ديال كونتيتي ديشانج؟ لا، دونك هاد 20 مسموح ليا سي ان اوردر داشا اكزيكوتي اللي مسموح بيا انني نديرها في لابورس ونشري ديك لا كونتيتي ديال 20 تكون نشريها. 85 واش ديباسيت 145؟ لا، دونك 65 هتكون سي ان اوردر داشا اكزيكوتي توتالمون. كما درت هنايا 20 درت لها لو كور هو 427، ها هي 20 427 كتحطوها ليه بحال هكا. 65 حتى هي اللي اكزيكوتي توتالمون 426.5. نمشيو عاوتاني 20 درناها 65 زيرو بلا ما تحطوها حيت انا صافي كونتيتي راه زيرو. ما فهاد لي كازي هذا يلا نتوما راه درتو غير كومول، درتو 85 زائد 0 هي 85. ما كانش عندكم اصلا في هاد لو كور ما كانش عندكم حتى كونتيتي داشا، كان عندكم زيرو. دونك كتنتقلوا لتحت اللي هي 25. واش 25 ديباسيتو ليا هاد 110 اللي عندكم هنايا ديباسات ليا الكونتيتي ديشانج اللي هي 145؟ ما ديباساتش ليا، يعني هذيك اللي اكزيكوتي توتالمون. ها هي 25 بشحال الكور ديالها 425.5، غادي نجي نحطها 25 425.5. نمشي دابا نشوف 160، نجي نقول مع راسي 160 دابا واش هاد 50 غادي ندير ليها اللي اكزيكوتي سي ان اوردر داشا اكزيكوتي توتالمون ولا بارسيالمون ولا شنو بلان في هادي. هنايا انا عندي 160. واش 160 ديباسات ليا 145 ديال كونتيتي ديشانج ولا لا؟ 160 راه اكبر من 145، دونك راه ديباسات ليا 145 ديال كونتيتي ديشانج اللي مسموح ليا بها انني ايشونجيها ندير ليشونج ديالها هي 145. وهنا كنشوف 160، يعني انا ما يمكن لياش تكون عندي كونتيتي ديشانج فلاشا
تكون عندي هي 160، خاص تكون هي 145. شنو غادي نمشي ندير؟ يعني ما خاصني انا باغي غير 145 ماشي 160 كامله. انا ما عنديش الحق في انني ندير الكونتيتي ديشونج 160، عندي الماكس ديالي هو 145. دونك هاد 50 ما تكونش هي الكونتيتي ديشونج اللي ما تكونش هي لوردر داشا اكزيكوتي توتالمون، غتكون واحد الجزء منها اللي اكزيكوتا. داكشي علاش كنسميو لي زوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. باش انا نعرف هذيك الكونتيتي اللي غان اكزيكوتي بارسيالمون شحال القيمه ديالها، ملي قلتي لي دابا نتيا هاد الكونتيتي ديالي اللي هي 50 ما يمكنليش انايا نشونجي ندير لاشا ديال 50. علاش؟ حيت هاد 160 ما عنديش الحق انني ايشونجي 160، انا حدي حد 145. يعني هذه ما يمكنليش تكون عندي واحد ليكزيكوسيون اللي هي توتال ديال 50، تكون عندي بارسيال. مزيان فهمتك. ولكن دابا انا باش نعرف هذيك الكونتيتي اللي غادي ندير اللي هي 135، انا لقيتها هي 135. كيفاش نلقى هاد 35؟ كيفاش نلقى هاد لوردر داشا اللي اكزيكوتي بارسيالمون؟ انا نقول لكم كيفاش لقيت هاد 35. كتشدوا الكونتيتي ديشونج، يعني الكونتيتي اللي نتوما مسموح لكم انكم تشونجيوها اللي شنو هي 145. داكوغ 145 وتنقصوها من الكومول. هنا هاد 145 باش تعرفوا اين كومول تنقصوا واش الكومول، واش هاد الكومول واش تنقصوا هاد الكومول او لا واش تنقصوا هاد الكومول. حيت باش تعرفوا دابا ها نتوما عندكم تبعوا معايا لا غلاسه، حيت هادي تدوخ شي بعض المرات. هنا عندي كونتيتي ديشونج هادي ما تتبدلش، اللي كتبدل هو هاد الكومول. انا تنهضر باش نعرف لوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. كونتيتي ديشونج قلت لكم عادي ما عندكمش فيها المشكله، تاخذوا من كونتيتي ديشونج سوا اصغر كونتيتي اللي كتكون هنايا اللي عندكم، زعما ماشي اصغر، اكبر كونتيتي ديشونج اللي كتكون هنا راه هي نيت لا كونتيتي ديشونج. مزيان، هي اللي كتحطوها هنايا 145. يبقى لكم الكومول. بالنسبه لهنا شنو غتمشيو ديروا؟ كيفاش تفكروا باش تحطوا داك الكومول؟ واش تحطوا 200، واش تحطوا بلوتو 110، ولا تحطوا 90 ديال تحطوا تحطوا 90 ديال كونتيتي الكومول تاعنا بلوتو الكومول ديال الفوند. باش غادي نعرفها انا عندي هنايا شنو هي اللي الكونتيتي ديشونج اللي لقيتها صغيره هاد 145 ديالاش؟ ديال الكومول ديال الفونط ولا الكومول ديال لاشا؟ الا شفتوا معايا هنا تلقاو هي الكومول ديال الفونط هي اللي كانت صغيره. مزيان، هي اللي كانت صغيره هنايا عندي، هي اللي خديتها وحطيتها هنا. هاد 145 منين جبتها؟ جبتها خديتها ديال 160 لا خديت 145 ديالاش؟ هادي فين كانت عندي في الفونط 145 ديال الفونط. ها هي عندي اوبيراسيون ديال الفونط. دونك الكومول انا اللي تناخذ تيكون عندي هو ديال لاشا، هي هذه 110 اللي تنجي نحط هنايا 145 ناقص 110 غتعطيني 35. وهاد 35 هي اللي تكون لوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون بهاد لو كور ديال 425. انا غادي نعاود نشرح لكم باش تزيدوا تفهموا اكثر كيفاش نلقاو لوردر داشا اكزيكوتي توتالمون لوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. نعاود نشرح لكم بطريقه اخرى وبصيغه اخرى باش نلقى لي زوردر داشا اكزيكوتي سوا دو مانيير توتالمون سوا دو مانيير بارسيالمون على حساب شنو لي زانفورماسيون اللي عندي. حيت يقدر شي بعض المرات يكون لوردر داشا الى اكزيكوتي توتالمون هادو كاملين سون اكزيكوتي توتالمون صافي. الا مثلا كانت لي كا ديال ان هنا عندي 145 راه صافي هادو كاملين يكونوا سون اكزيكوتي دو مانيير توتال من هنايا حتى 50 تكون اكزيكوتي توتالمون. مي في هاد لي كا كيما سبق لي شرحت لكم ونعاود دابا نشرح لكم، غنشوفوا في هاد لوردر داشا كاينين اللي تاكزيكوتاو دو مانيير توتال وكاينين اللي دو مانيير بارسيال. نعاودو نشرح. انا باش نجي نحسب لوردر داشا غادي نسول راسي
اول كيسيون اللي غادي نسولها شنو هو كونتيتي ديشانج، باش نعرف شكون هما، باش نعرف لي زوردر اكزيكوتي داكشي اللي مسموح لي انني اكزيكوتيه في هاد لا بورس. شنو هو الكونتيتي ديشانج بعدا لو ماكس، نعرف لو ماكس ديالي، نعرف فين حدي. شنو هو حدي انا هنايا؟ هو 145. هي هذه كونتيتي ديشانج، هو هذا المونطون اللي لقينا اكبر مونطون هنايا هو اللي خدينا كونتيتي ديشانج ديالو، خدينا لو كور ديالو هي لو كور دوفيرتور وحطيناه في هاد الجمله هذه. مزيان، دونك انا عارفه لو ماكس ديالي، التبادل ديالي لو ماكس ديالو هو 145. ما يمكنليش ندير كثر منه، ما يمكن لي ندير قل منه، ما يمكنليش نفوتو، ويمكن لي ندير هو نيت ندير 145 نيت، ما يمكنليش نفوتها. مزيان، نمشيو دابا نبداو لاشا. لاشا كما قلت لكم كنبداوها من الفوق لتحت. نمشيو لاشا غنلقاو هنا 20. هنايا في الكومول عندي 20. واش 20 ديباسات لي 145؟ ما ديباساتش لي، يعني هاد 20 ديال الكونتيتي كنجي كنكتب ليه 20 427 اكزيكوتي دو مانيير توتال. نمشي دابا ل 85. واش هاد 85 ديباسات لي 145؟ لا، غادي يعني هادو بثلاثه بهم ما ديباساوش هاد 85 110 ما ديباساش لي 145. يعني هاد ثلاثه هادو ما عنديش فيهم حتى شي مشكل، ils sont exécutés d'une manière totale وها هما نيت جيت حطيت ليهم لو كور ديالهم اللي مقابل معاهم، ما عندي حتى شي مشكل. غادي نمشي دابا نكمل بنفس اليد اللي في دماغي. انني ما خاصنيش ديباسي 145. اجي هنا نلقى الكومول 160 وراني ديباسيت 145، دونك راه انا حد 145، ما خاصنيش نفوت 145. وانا هنا عندي هنايا الكونتيتي دو شانج ديالي هي 145 وانا عندي هنا 160. دونك هنا ما يمكنليش نيكزيكوتي هذه كامله، ماشي بحال الاخرين، ماشي بحال هاد 25 ولا 65 و20 هادو. كان هاد الكومول هذا ما ديباساش لي 145، داكشي علاش كاملين درتهم لي سون اكزيكوتي دون مانيير توتال وجيت حطيتهم هنا. مي هادي عندي فيها واحد المشكل، ما خاصنيش نفوت 145 وانا هنا فتها. دونك خاصني داكشي اللي نقلب على شنو هما لي زورد اللي مسموح لي انني نديرهم وبلا ما نفوت ديك 145. يعني غير نحاول غير نوصل لو ماكس ديالي ونحبس. يعني باش نوصل لو ماكس ديالي راه ما خاصنيش ندير تكون عندي هاد الكونتيتي ديشانج اللي هي 50، خاصني نقص باش نلقى باش ما نديباسي، باش ما تكونش عندي 160 تكون عندي 145. خاصني نعرف شنو هما لودر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. كيفاش غادي نحسبو؟ نحط هنايا كما قلت لكم الكونتيتي ديشانج اللي هي 145 ونقص منها الكومول. ولكن شنو الكومول فين هو الكومول اللي عندي فيه انا المشكل؟ هو 160 ياكو، غنقص منه الكومول اللي قبل منه صافي. ما تقدروا تفكروا بزاف. الكومول اللي عندي انا فيه مشكل واللي كيديباسي لي ديك الكونتيتي ديشانج ديالي هو هذا 160 ياكو، هي اللي عندي فيها المشكل وهي اللي ديباسات لي ديك 145. الكومول اللي قبل منها انا تنعاود الكومول اللي قبل منها هو هذا صافي، هو اللي غادي نقص باش نلقى لي زوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. يعني تكون عندي هذا كونتيتي ديشانج فاش النقاش 145، هذا الكومول هذا 110. قلت لكم كيفاش البلان ديالها، انكم كتمشيو تشوفوا الكومول اللي عندكم فيه مشكل والكومول اللي قبل منه الا كنتو خدامين في لاشا. دابا نهضر على لاشا حيت لاشا اللي كنخدموا معاها من الفوق لتحت، اما الفونط غادي نقلبوا الخدمه، غادي نوليو نخدموا من تحت للفوق. دونك داكشي علاش انا كنأكد هنايا الا كانت عندكم المشكل في الكومول، كان عندكم هذا المشكل الكومول اللي كبر هو ديال لاشا، كان عندكم مشكل هنايا هذا هو في لاشا لقيتو بروبليم انها ديباسات لي ديك كونتيتي ديشانج. باش تلقاو لي زوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون تديروا الكونتيتي ديشانج ناقص داك الكومول اللي قبل من هذا اللي عندكم فيه مشكل اللي هو 110 وتجيو تحطوه هنايا 35 اللي شحال ليكم بهذا لو كور هذا ديال 425 وصافي. هادشي اللي كندير. دابا نمشيو دابا راه وقت بزاف في هذا الموضوع هذا حيتاش كيدوخ بزاف، ودابا شرحتو لكم وغادي نعاودو نخدم معكم كواحد اخر اللي
غيكون العكس، غيكون هنايا مثلا تكون عندكم 160 تكون عندكم في الفونت. هنا فين يكون عندكم مشكل، يكون عندكم مشكل في الفونت، لوبيراسيون ديال الفونت اللي ديباسات ليا ديك ديباسات ليا الكونتيتي ديشانج. كيفاش نحسبوا هاد لوردر اكزيكوتي وتبدل الخدمه؟ دابا نوريها لكم. دابا نتوما شدوا غير بعدا هاد الشيء هذا، شدوا لو كا اللي تكون فيه عندي المشكل هنايا ديال في لوبيراسيون ديال لاشا اللي ديباسات ليا كونتيتي ديشانج اللي مسموح ليا بها اللي هي 175. كيفاش نلقى لوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون؟ اما لوردر داشا اكزيكوتي توتالمون راه باين. حدكم كتسولوا سؤال واحد اللي هو شنو هي كونتيتي ديشانج لو ماكس، وكتبقاو غاديين تشوفوا تتاكدوا تحطوا، ما كاين حتى شي حاجه. دابا نمشيو لي زوردر دو فونت اكزيكوتي توتالمون. دابا في فونت تنهضر على الفونت، ساليت مع لاش. نمشي للفونت. الفونت كما قلت لكم، ها دابا هنا نقلبوا الخدمه. الفونت كنبداو الكومول من تحت للفوق، يعني غنشوف هاد لي كونتيتي ديشانج من تحت للفوق، ما نشوفهمش ما غاديش نشوفهم من الفوق لتحت. لا، الفونت كنقلبوا الخدمه. هنايا 00 بلا ما نديرو هادو، بلا ما سي سون دي زوردر، ما عندي والو اصلا. 00 هنا عندي 70. واش ديباسات ليا 145 اللي هي كونتيتي ديشانج اللي مسموح ليا بها؟ لا. دونك سي ان اوردر دو فونت اكزيكوتي توتالمون، ما عنديش فيها مشكل. غنجي غادي نحط 70 بشحال؟ ب 424، وهي 424. نمشي نطلع للفوق عاوتاني، عندي 90 واش ديباسات ليا 145؟ ما ديباساتش ليا 145. دونك هادي سي ان هاد الكونتيتي هذا سي ان اوردر دو فونت اكزيكوتي توتالمون. ونحط الكونتيتي ديالها اللي هي 20 424.5. ها هي 20 425.5. نمشي عاوتاني نطلع للفوق عاوتاني، عندي هنا 145. واش ديباسات ليا 145؟ لا، بقات 145. نيت هي 145. صافي وصلت للماكس، ما عنديش مشكل. دونك هاد الكونتيتي هادي ديال 55 صافي حتى هي الى اكزيكوتي دو مانيير توتال، حيت هذا ما ديباساش ليا هاد الكومول هذا ما ديباسيش 145. بقيتنيش في 145. 70 ما ديباساتش هي 145. 90 ما ديباساتش هي 145، راه بقات 145. يعني هادو بثلاثه يسون اكزيكوتي دو مانيير توتال، ما عنديش شي حاجه بارسيال. كون كانت عندي هنايا هاد الكومول ديباسا ليا 145 بحال القضيه ديال هادي، ديك الساعات راه غادي نمشي يكون عندي دي زوردر دو فونت اكزيكوتي بارسيالمون، ونمشي نقلب على شكون لي زوردر دو فونت اكزيكوتي بارسيالمون بهاد الميثود هادي، كونتيتي ديشانج موان كومول اكسيتيرا. كنخدموها في الكاج ان شاء الله وتشوفوا الفرق. الفرق كاين غير في هاد القاعده هادي، انه هاد الكومول هذا الا كان عندكم مشكل هنا في الفونت كتوليو ديك الساعات فين نتوما عندكم مشكل. عندكم هنايا مثلا كون كانت هنا 160 غديروا كونتيتي ايشانج اللي عندكم اللي هي 145 وتنقصوا منها الكومول دابا اللي تحت من هذيك المونطون اللي عندكم اللي فيه عندكم مشكل اللي هو 90. ديروا هنا 145 ناقص 90. المهم حتى الا ما فهمتوش هاد القضيه راه غادي نعاود نشرحها في ليكزارسيس الجاي ان شاء الله. دابا صافي لقينا لي زوردر اكزيكوتي دون مانيير توتال و بارسيال، سواء بالنسبه للفونت ولا بالنسبه للعشرة. نكملو نشوفو السؤال الثاني شنو هو. Quels sont les ordres qui resteront sur la feuille de marché؟ يعني شنو هما لي زوردر دابا اللي بقاو ليك انت في هذاك الفاي دو مارشي، من غير هذوك اللي اكزيكوتاو. صافي هذوك اللي اكزيكوتاو راه مشاو. كنهضروا دابا على اللي بقاو في الفاي وقال لك ديرهم ليا في طابلو. كيفاش غادي نصايبوهم؟ هنايا تيكون عندنا طابلو بحال هكا، حتى هو راه بحال هنايا كتكون عندي
سمحوا لي انا ما درتش لكم. هنا كتكون لوبيراسيون، كتكتبوا اوبيراسيون، وهنا كتكتبوا كونتيتي. هنا الكور هادي كما هو، هنا الفونت، هنا كتكتبوا اوبيراسيون، وهنا كديروا الكونتيتي. غير ما سميتش هاد دو كاز لي هاد كتسميوهم نتوما صافي. وكتجيو تشوفوا شكون هما اللي بقاو لكم في هاد الفاي دو مارشي. نتوما هاد السؤال الاخراني متعلق بالسؤال اللي قبل منه ديال لي زوردر اكزيكوتي، يعني تتحيدوا دوك لي اكزيكوتيتيو تيبقاو لكم هداكشي اللي شاط هو اللي كتعاودوا تكوبيو وتكوليو في هذاك الطابلو ديالكم من الاخرين. كتجيو تمشيو تبداو دابا باش نبداو بلاصه ولا فون. نبداو هاد المره بالفونت. الفونت عندكم هذا هو الطابلو ديالكم ياك. هاد ثلاثه هادو ديجا ils sont exécutés d'une manière totale. هادشي اللي كتبتو ليهم نتوما هنايا، هادشي اللي كتبتو لي قلتو لي لي زوردر دو فونت exécutés totalement هما 70 20 55. يعني 70 20 55 راه مشات، ما بقاش عندي sont exécutés. يعني شكون اللي بقى عندي؟ بقى عندي هادو غادي نعاود نحطهم. ها هما طبعا بقاو عندي كما قلت لكم هادو. نعاود ندير لكم نسيليكسيوني لكم بالكور ديالهم. هي 55 ب430، 50 ب120، 15 ب120، 40 ب426. نجي ندير لهم كوبي كولي. ها هي هما هادو اللي نقلب دابا هنايا. متفقين معايا؟ هادو 55 50 15 40 هي هادي نيت 55 50 15. كناخد غير الكونتيتي ولوبيراسيون والكور. تنشوف هادوك اللي شاطوا ليا. نعاود كيفاش عرفتها. مشيت تنسول راسي شكون هما لي زوردر دو فونت اللي سون اكزيكوتي. غادي نجي هنا نلقى غير اكزيكوتاو دو مانيير توتال هاد ثلاثه هادو 70 20 55. ها هي 70 20 55. يعني هادو صافي حيدتهم. شكون هما اللي بقاو ليا في الفاي دو مارشي؟ هما هادو. كاينه شي حاجه اخرى بقات ليا؟ لا، بقات ليا غير هادو اللي قدامكم راه مشيت حطيتهم. نمشيو دابا لاشا وصافي. تنحط كيما قلت لكم الكور اللي مقابل معاهم، كل كونتيتي بالكور ديالها. ها هي مزيان. نمشي دابا لاشا. نعاود نسول راسي نفس لا كيسيون. شنو هما لي زوردر ديال لاشا دابا اللي كي سون اكزيكوتي سوا دو مانيير توتال سوا دو مانيير بارسيال؟ غنجي هنايا غادي نلقى هادو ils sont exécutés d'une manière totale. ها هما لي زوردر داشا exécutés totalement 20 65 25. ها هي 20 65 25. مزيان. يعني هادو ما بقاوش عندي في الفاي دو مارشي، هادو غنساهم. نمشي نسول راسي سؤال اخر. شكون هما لي بارسيالمون؟ غادي نجي غادي نلقى هي 35. 35 مناش؟ من 50. حيت هاد 50 هادي كامله راه ماشي كامله تاكزيكوتات ليا، لا تاكزيكوتا غير جزء منها. داكشي علاش سميناه لي زوردر داشا اكزيكوتي بارسيالمون. خدينا منها غير 35 هي اللي مسموح لينا بها اننا نديروا لها ليكزيكوسيون. يعني داكشي اللي شاط غيكون عندي هو اللي شاط ليا في الاخر، هو اللي شاط ليا في الفاي دو مارشي اللي هي 15. هي اللي شاط ليا حيت اللي درتو 50 ناقص 35. هاد 50 هادي ونقصو منها 35. داك الجزء اللي صافي اكزيكوتا دون مانيير بارسيال اللي هو 35 غتعطيكم هي 15. حيت هي اللي بقات لكم في الفاي دو مارشي. حيت هادي صافي تاكزيكوتات، كان عندكم الحق انكم تاكزيكوتيوها، واللي شاط هي 15. وحتى هادو 45 55 45 45 و50. هاد ثلاثه هادو حتى هما غادي نمشيو نديرو ليهم
كوبي كولي، ها هي 45 45 50 وكل وحده بالكوغ ديالها. 15 اللي خديت من هنايا اللي كنت بقى اللي شاطت ليا الكوغ ديالها هي 425، هادي 424 اكسيتيرا حتى الاخر. وهكا غيكون عندي الطابلو. كما قلت لكم ما تنساوش هنا ديروا لوبيراسيون، هنا لوبيراسيون بلوتو، هنا كانتيتي، هنا اوبيراسيون، هنا كانتيتي، عاد ونقزو هنايا بسطة. المهم يعني بحال هكا ديرو بحال هكا صافي، بحال هاد لي كازي هادو عاد باش تبداو تعمر. متفقين؟ وبحال هكا غادي نكونو خدمنا ليكزارسيس ديال في دو مارشي وفهمناه وقيدوا هادشي في اجندا ديالكم، عرفوا كيفاش تحسبوا كما قلت لكم الكومول داشا، كيفاش تحسبوا الكومول فونط، كيفاش تصايبوا الطابلو ديال في دو مارشي، كيفاش تلقاو كونتيتي ديشانج ليسونسيال، تعرفوا كيفاش تجبدوا دوك لي زاربر داشا اللي تيكزيكوتاو. ديما قلت لكم كتسولوا راسكم السؤال ديال شنو هو كونتيتي ديشانج اللي عندي لو ماكس، وكتحضيو من البلان ديال الا كنتو خدامين فلاشا راه الكومول من الفوق لتحت، ولا كنتو خدامين في الفونط راه الكومول كيكون العكس. المهم هادشي كامل قيدو وعقلوا عليه ولا تخدموا به هاد الكا ديال في دو مارشي. وبحال هكا غادي نكون شرحت عليكم، وان شاء الله الفيديو الجاي غادي ندير اكزرسيس اخر نشرح فيه ما يكونش شي اختلاف، راه نفس كيتبدلوا غير الارقام، اللوجيك تيبقى هو الحاجه الوحيده اللي كتبدل هي واحد المهم الحاجه الوحيده اللي كتبدل هي هاد الكومول هذا. واحد دوز انفورماسيون اخرين غادي نزيدكم، الا كان عاطيكم هنايا في لي دوني عاطيكم اتو بري سوا اوبيراسيون داشا سوا اوبيراسيون دو فونط، نقول لكم شنو ديروا فيها. وتات انفورماسيون اللي تخصكم تعرفوا في هاد في دو مارشي هي ديال بحال اللي حنا كنعطينا البروف العام اللي فات، كيجي هنايا مثلا يعطيكم اوبيراسيون دي اشا بهاد الكور هذا ب 427، ويعطيكم اوبيراسيون وحده اخرى وتكون حتى هي اشا ب 427. شنو غدير؟ المهم هادي كندوخات الناس بزاف. المهم هادشي كامل نطرقوا ليه في الفيديو الجاي ان شاء الله. او ريفوار على بروشين فيديو ان شاء الله.